ندير بتاعك. راك من نيتك. حبايبنا الكرام، السلام عليكم. غير طلعوا اليوم، اليوم غير طلعوا l'affaire، ما تزيدش تعاود à vie هذه، à vie هذه l'affaire هذه ان شاء الله يا ربي. هذه l'affaire ما غاديش تزيد تشوفوها. اللقطه ما كانش لقطة كيما هذه تاع اليوم. صاي خوتي العزاز، مرحبا بكم، طلعونا تشو ال live. بسم الله على بركة الله، ماناش باغيين نطولوا عليكم برحمة الوالده. طلعونا تشو ال live بالخف، غادي تسمعوا l'affaire هبال هبال هبال، قسما بالله العلي العظيم اذا ما شاء الله هذه l'affaire، نقسم لك بالله. هيا بسم الله على بركة الله، طلعونا تشو غير ال live برحمة الوالده. غادي تسمعي ليك تاع 370 الف، غادي تسمعيها بسومه خيالية خيالية direct، بالسومه خيال. ومرحبا بكم. هيا طلعونا تشو ال live، بسم الله. les commentaires قونا، les commentaires قونا قونا. من تشوف ال live نشوف ال live تاعكم. تاعكم نفرح، ربي يخليك، بارك الله فيك. ليليا لا معلم ميسا، ايا مرحبا مرحبا مرحبا. طلعونا تو ال live، قسما بالله هاد l'affaire تاع اليوم ما غادي تجي تعاود. صاي اللي كان في ال coton في الشابة plissé هبال، كش نقول لك، اقسم بالله غادي تسمعي l'affaire تاع اليوم، لا غادي تهبلي تهبلي تهبلي. l'affaire ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. صاي خويا، هيا طلعونا تو ال live. قول لهم حاجة. اخويا ابغي يطلعوا. OK راكم بدر السالم، والله غاية الحمد لله. مرحبا بكم عبدو السلام، مرحبا بك خويا العزيز. صحاب الجملة، هاد السومه اللي غادي تسمعوها خيالية خيالية، كي نقول لك خيالية خيالية، وغادي تزيدوا تسمعوا سومه تحتها. صحيح خويا، ومرحبا بكم اللي جاو زارونا هنا في مستغانم مع العين والراس، اللي جاو عندنا مرحبا بهم. ça fait un grand plaisir راهم يزورونا من كل الولايات، بارك الله فيكم ومرحبا بكم. ورانا هنا و je suis là، وطلعونا تو ال live. قالت لك خف الله يحفظك. روح شو هكا تومي خويا صاي كمل العزيز في ال plissé تومي في ال plissé liquette تاع les grandes tailles، كي تبغي تلبسها une robe midi parce que جاية طويلة. ايوا تلبسوا الالوان تاعها parce que جاية vrai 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 مسطوره، vrai مسطوره. هذه هبال، هذه ما شاء الله. كاين تبغي تلبسها robe midi، كاين تبغي تلبسها liquette مسطوره. هي je préfère liquette مع بونطالون مع جينز مع كولون، كيما تلبسيها ما شاء الله، كيما تلبسيها تجي عليك اختي العزيزة يا خويا. ومرحبا بك. Les blazers كاين، هيا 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 كاين فيها deux modèles، ما تخلص. السروال جي كاين، كاين ماذا البارح درنا لكم live تاع البلازير والسروال جي. دخلي في la page، ديري abonner وديري j'aime، كل يوم يطلع لك جديد، كل يوم تشوفي معنا، وان شاء الله يا ربي كل يوم يعجبك جديد. عندنا هادو deux modèles تاع liquette مازال ما كملناش، بديناكم هادو deux modèles برحمة الوالدة، طلع معاهم غاية. هنا grande taille في ال manches جاية vrai لباسه، فيها ال plissé تاعها شباب بزاف، plissé plat. في هذا الموديل اللي فيها الورده هكا à fleurs، هذه à fleurs ب les couleurs، وهذه هالورده كي اللي فيها كامل لنا. هذه تاع اللي فيها les couleurs à fleurs. ها ال rouge brique هو كي دايروا، هذه الله يرحمه marron chocolat. ها ال marron كي نقول لك قمة قمة، فيها les tailles من 38 ل 48. مرحبا بكم في هذا ال bois de rose هبال. سومه شحال؟ 250. سومه شحال دير هذه عبد الهادي؟ 250. ثاني six couleurs فيها ال noir ثاني، مانيش حاط هما يلا les couleurs تومي. هذه اللي صحاب les boutiques 250 mille، واللي يبيع رخيص تومي يبيعها 200,000، واللي يبيع زعما moins cher هذا باجا وهبال وكاع يبيعها 150. نلقاهم هنا تومي، نلقاهم هنا يبيعها ب 150. وحنا شحال؟ حنا نبيعو زوج ب 150. صاي اختي العزيزة، راسك كيدير ايران زوج ب 150. liquette vrai grande taille tissu واعر crêpe plissé هنايا شباب بزاف ما شاء الله، زوج 150 mille. وحده قالت لك وحدها شحال؟ 80 mille، زوج ب 150,000. مرحبا باختي العزيزة، مرحبا بكم، ارواحوا زورونا كاع نقارعوكم باذن الرحمن. فيها اسمع هذيك هي طيك تبدل les motifs، طيك تدي هذا ال motif وهذا ال motif، مازال les motifs تاع ايا طلعوا لنا ال live خوتي. ها ماكم، ها راكم كاع هكا ما عزاز عليكم. هيا بارطاجوا لنا برحمة الوالدة. انا بالي الويفي شوية راه معينة صح. هادو داروا زوج 150 mille، 150 الف. عندنا هذا الموديل سومي، عندنا هذا خايف. ها numéro. نشوف فيها، غادي نخرجوا congé صحيح، والله لا غادي نخرجوا congé. هاي فيها ال rose، فيها ال vert، فيها هاولا bleu pétrole، فيها هذا ال vert تاعها، وفيه هذا. اقسم بالله لا تحفة تحفة تحفه. فيه les grandes tailles كالعاده، 80000، زوج ب 150000. هي دي ما تكملش ولا؟ ودي خلي الناس تلبس. 80000، زوج ب 150، والتاليه ما تلحق. شو le motif تاعها؟ شوف شوف، اقسم بالله لا. هم يبان، هم يبان. يقدر لي هذا، زيد يقدر لي هذا افلام تبدل في الرشمه تاع الدونتيل. زوج ب 150000، 80000، خلعنا في الهبال تاعنا. 80000، زوج ب 150. عبد الهادي، زيد عطيني هذا الموديل. عندنا هذا الموديل تاع les grandes tailles، وعندنا هذا ثاني شباب بزاف. هذا يعطيك تفسير، هذا بالحزامه تاعه بكلش، وكاين هذا ال motif تاع ال brodé. شباب قوه، شباب ما شاء الله. طلعوا لنا ال live خوتي العزاز، راكم راقدين والله العظيم. ومرحبا باختي، مرحبا بكم، مرحبا بكم. signal راهو بزاف والله لا c'est vrai بدره، والله لا signal راه بزاف، راهي coupé، راهي دي كلش عيانه والله لا. ماذا بكم وقفوا معنا في هذا ال live، partagez لنا، ديروا لنا كاع صوالح برحمة الوالده، partage، j'aime، les commentaires، قولنا تما ماذا دبر راسكم انتم تعرفوا والله العظيم لا رانا عقابها، بصح راكم عارفين. ها فيها ال blanc، فيها البيج، فيها ال vert d'eau، فيها ال rouge brique، quatre couleurs كاع هبال. فيها موديل، فيها زوج 80000، زوج ب 150 يا هبال. 80000، زوج ب 150000. خلي الناس تلبس، خلي la famille، خلي حبابنا، خلي اللي يجي يزورونا. مرحبا بكم، مرحبا بكم. 80000، زوج ب 150000. اسمع كيف كيف هادوك. هادي لا tissu اقسم ال live زيد طلع، زيد طلع، زيد طلعونا غير live، live تاع عليكم. هذا tissu مش ايوا، هذا tissu ماشي كنت، هذا فلا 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 في الهبال، شباب بزاف بزاف. فيها الموديل، فيه زوج في les fleurs يتبدلوا، les couleurs تاعها شابين بزاف بزاف بزاف. تومي الوان تاعها تاع الصيف direct، صيفية direct. les tailles اقسم بالله ما كان زعما وحده grande taille ما جاتهاش، وما كانش petite taille ما جاتهاش. فيها لبسه هبال. ماذا بيك ديرينا capture d'écran برحمة الوالده. ها المفتاح كي داير ولا حدث ولا حرج. بي rouge brique عندك ال noir، ال noir ما شاء الله، الله يبارك. الموطار شحال تسوما تومي؟ عادي ما مانيش معاك كاع فيها. شحال اقسم بالله راهم يبيعوا فيها 250000، 220000 يا 80000، زوج ب 150 ثاني. يا ما تلحقش la quantité كاين. اصحاب الجملة اهلا وسهلا ومرحبا بكم. المحل رانا في مستغانم centre-ville حدا اتصالات الجزائر. اختي العزيزة كي تدخل la ville مع حانوتنا معروف، مرحبا بكم. سقسي n'importe qui محل ميسوم، الناس كاع تعرفه. القلال اللي يقصدوه اللي عنده يقصده، مرحبا بكم كاع. les couleurs تاعها هما شحال دارت تومي؟ 80، زوج ب 150 غير كيف كيف. 150000. ومرحبا بكم ان شاء الله. ال live تاع اليوم عجبكم، اللي عزاز عليها حنايا ماذا بها ت partager لنا برحمة الوالدين. ها هو حقكم، بارك الله فيكم. السلام عليكم ومرحبا بكم.